الاهتمام والجرعات اللي مش موجوده للمكملات هي كلها على شكل حبوب. كيفاش نستهلكوها؟ يعني واحنا نعرفوا مادام فما لي دو غوم تاع النباتات هذوما بالماء 4 ساعة قبل فطور الصباح ولا قبل الغداء باش يوقع عملية الانتفاخ، تمشي في العملية يعني في الأمعاء الدقيقة لتمنع كل أول حاجة امتصاص السكريات السريعة وخاصة الدهنيات. الكوبفان هو اللي معناها باش نخلي يعني كأنه باش ينقص من مساحة الامتصاص في الأمعاء الدقيقة، وبالتالي تقل الشهية ويحس الإنسان بنوع من الشبع. دونك هذاك علاش احنا نستعملوها في وقتين برك، يعني فطور الصباح والغداء. كيف يعني مكمل غذائي ثاني اللي هو سليمي. سليمي عنده 3 وظائف، يعني الاسم نتاعو سليم دونك عكس اللي هو سمين ولا عكس البديل. سليمي عندها 3 وظائف كيف لما تحتويه. يعني عندنا نبتة النوبال، عندنا ليكو دو سيريز، عندنا الجوارانا، وحاجة اللي هي مهمة كيف موجود يعني في سليمي اللي هو التاي الأخضر. لكن هذه معلومة ونصيحة نحب نقولها اليوم من ديتيتيكو سنتر، إنه التاي الأخضر ما يعنيش إنه شرب التاي كما إحنا نشربوه، نمشي للمقهى ولا بعض السيدات تاخذ لتر في اليوم ولا لترين وفي بالها اللي هو سمعت بالشاي الأخضر إنه يخسس ولا يضاعف. لا، مش هذه المعلومة ومش هذه الطريقة الصحيحة. بالعكس يولي الإنسان ممكن مدمن وينجم مادة التانا والتيين اللي موجودة في التاي تنجم تأثر حتى على الأعصاب. لكن كي نقولوا التاي الأخضر هو لو برانسيب أكتيف، يعني فما مادة مهمة في الشاي الأخضر اللي هي تهم ونستعملوها في مواد التجميل بصفة خاصة للبشرة، لما ليها من القدرة أن تدخل للخلايا. بما أنه احنا قلنا الخلية مش يتكون فيها شحم، عملنا كوبفان باش ما يزدادش تراكمات الدهون اللي موجودة في الخلية. دونك سليمي هو كأنه باش يعمل عملية التقرقيش من داخل الخلية باش ما يوقعش تراكمات أخرى. دونك عندنا سليمي يفا برولي باش يحرق الدهون الآنية للخلية، يفا كابتي في نفس الوقت السكريات باش نستهلكوها عن طريق العضلات، ما يخليش التراكم على شكل دهون يعني في الخلايا تاع الشحوم. الحاجة اللي هي مهمة انه عنده لا كابتاسيون، انه ينحي احتباس الماء، ما يعبر عليه بريتونسيون دو، وهذه الفائدة خاصة نتاع الجوارانا. الجوارانا هي كأني لما تحتويه من مادة الكافيين كيف كي نقولوا، وهذا مغلوط وخاصة وهذه نصيحة لكل محبي الصحة وخاصة محبي الحمية والرجيم وتخفيف الوزن، انه كي نقولوا راهي مادة ولا البرانسيب اكتيف نتاع الشاي الأخضر ولا المادة اكتيف نتاع القهوة ولا الكافيين، ما يعنيش اني نمشي نشرب القهوة والتاي على الصيغة اللي احنا نشربها كتوانسة. يولي الانسان يشرب 15 ولا 20 قهوة في اليوم، كيفاش تعمل؟ والله نعمل في رجيم قهوة، بعد باش يولي خلل وعنده اضطراب، لا عاد يرقد لا ليل لا نهار، وممكن يدخل في دوامة الأمراض النفسية عافانا وعافاكم الله. هذا من زوج مكملات اللي نجم يعاونوا الجهاز الهضمي على فرز واحتراق وخاصة نحيو السكريات لعدم تراكمها كدهنيات. للمعلومة كل إنسان أنت ونسبة الدهون ونسبة الشحوم اللي موجودة في الوزن بتاعه، يعني فما ناس نجم نستعملوا شهر ويفيدها، وفما ناس يلزمها شهري، فما ناس يلزمها 3 أشهر. لكن الجرعات، وهذا علاش نقولوا ما تكونش الجرعات ناخذوهم اعتباطيا ونمشيو في بالنا انه نبتات اذا كان ما نفعكش راهي ما تضرش. هما كعبتين في اليوم، هاي تناخذ 3 ولا 4 كعبات في اليوم، خاصة النساء ولا الناس اللي تلقاهم مستعجلين على النتيجة. حاجة أخرى وكيف عندنا مرهم اللي هو الجيل امانسيسان. الجيل امانسيسان من اسمه ظاهر يعني جيل للتخسيس. بما انه احنا اثرنا بالحميه، وديما نركز انه الحميه لازم تكون متوازنه، ويلزم يكون اخصائي في التغذيه باش يعطي حميه متوازنه مع المكملات الغذائيه مع فوائد البيول. نعملوا اكسيون اللي هي تسمى خارجيه. النقطه الخارجيه ماذا تم؟ احنا نعرفوا انه الدهنيات والشحوم تكون على شكل يابس، يعني عمليه انه نقصنا من التراكمات ولات نوعا ما فلويد رطبه. دونك هذا ما يمنع انه في عام مش تظهر، واحنا نعرفوا انه الشحم ما يخرجش يعرق، لكن الجيل امانسيسان فيه زوز قدره انه يدخل على الخليه، وفيه ماده كيف من ماده الكافيين، واحنا نعرفوا الكافيين ان هي عندها القدره على
فتح الخلايا، فتح الشرايين، وخاصة فتح الدورة اللمفاوية. المادة هذه تدخل وتجي للتروا كوش اللي نعرفوهم، وهذه المعلومة عندنا 3 خلايا و3 يعني طبقات من الجلد: لو ديرم، ليبيديرم et ليبوديرم. لو جين امانسيسون بالابليكاسيون نتاعها نجم تدخل وتخلي انه الشحم اول حاجة باش يولي طري، واثنين يساعد على الاحتراق، وخاصة يوقع الافراز نتاعو في الدورة الدموية. بعد ما عملنا المكملات الغذائية وأثرنا على الجهاز الهضمي باش تفدينا تراكمات الدهنيات ومنعنا امتصاص السكريات، وخاصة السكريات سريعة الامتصاص. عندنا طريقة انه نستعملوا، وهذا ممكن حكمة من الحكم ولا الجودة نتاع المنتوجات، اللي نستعمل الكريم بيزون. واحنا نعرفوا الكريم بيزون متكونة من النباتات، وخاصة من زيوت الطيارة ل6 نباتات، منهم النعناع، منهم الكلاكوز. هذوما عندهم القدرة باش يحلوا الخلايا، واحنا حاجتنا للجل امانسيسون باش ينجم يدخل الطبقة الثالثة من الجلد. دونك حاجتنا بالكريم بيزون. الكريم بيزون نجموا نخف، واحنا نعرفوا حتى الناس اللي استعملتها تزيل كل الآلام وكل انواع الوجاع اللي موجودة في العضلات ولا في المفاصل. لكن اللي نجموا نعملوا انه نقصوا من الدوزة نتاعها شوية بشوية قليل من زيت الارغان مع شوية كريم ابيزون، ونعمل عملية الدهن. إذا كان عندي نحب نحي التراكمات الدهنية والشحومات اللي موجودة في البطن، وإلا منه تحسين يعني الدورة الدموية، وفي نفس الوقت نخلي إنه الجل يعطي الفايدة في الطبقة الثالثة للجلد. وهذا كل ما احتياطاتنا إنه نبعدوا على الأماكن الحساسة، ما يكونش لا إفراط ولا تفريط. حاجة أخرى ونصيحة مهمة، وكيف نحب نقولها، وان شاء الله كل مستشارينا في ارفيا يهتموا بها. نعرف انه النساء ومعظم الناس اللي تحب تعمل حميه ولا ريجيم تلقاها مستعجله على النتيجه. راهو نتفاداو انه بالحق الجل امانسيسون ما نستعملوش اكثر من يوم، مره في اليوم يعني كافي وتنجم تعطي الافاده. كيف المعلومه يندرى نستعملوه في الصباح، ولا نستعملوه في الغداء، ولا نستعملوه في العشية، ولا نستعملوه في الليل. هذه نصيحة نعطيها لكم اليوم كأخصائي وكقاعد نمارس يعني في المنتوجات. أحسن حاجة باش نستعمل الجل امانسيسون نستعملوه ليلا، ونجم نقعد نبات فيه لمدة 12 ساعة. لماذا؟ أول حاجة نعرفوا إنه الخلايا نتاع العضلات تتبنى في الليل، وحاجة أخرى مهمة إنه الخلايا نتاع الدهنيات تتبنى في الليل. كي نحطوا الجل امانسيسون مع الكريم بيزون اللي هي قلنا فيها 6 زيوت طياره باش تكون العمليه، وضمننا انه الجل امانسيسون باش يقوم بالعمليه والدوره نتاعو. حاجه اخرى في الليل يكون البدن في السبات، يعني معظم الخلايا كمعده كالكبده يكونوا ماهمش في النشاط نتاعهم، يخدموا صحيح لكن يخدموا في 20% من النشاط. كي نحطوا الجل امانسيسون مع الكريم دونك تكون الدرجه نتاع الفاعليه بمستوى يصل الى 80%. ما هي المضار لو كان، وان شاء الله ما فماش مضار، لكن مش نحكي عن المضار. لو كان نعملوها 3 مرات مش يوقع اضطراب وتشنجات الجلد، مش نلقى المنطقه اللي نحب نعملها تخسيس بحكم الحرص الشديد اني نحب نخصصها، تولي تعمل عمليه مضاده والامتناع على التخسيس. معناها مره في اليوم جل امانسيسون وليلا، وهيك تكون كل المكملات مع المراهم اللي موجوده، وان شاء الله نجم نوصلوا ونحسنوا انه نوصل للوزن المثالي. ومرحبا.